أرأيت تلك المعصية التي عصيت بها ربك ربما سنين من وراء سنين، وأنت تجمعها خطيئة من بعد خطيئة بتوبة واحدة قد لا تأخذ منك ثواني معدودة يجعلها الله حسنات. بل ابن تيمية يقرر أنها تضاعف، ليست حسنة واحدة، تضاعف ثم تضاعف. تأمل في كرم الله وجوده. الله جل وعلا حينما قدر عليك المعصية أحيانا قدر عليك المعصية حتى تعيدك إلى ربك أكثر وأكثر، والله يريد أن يتوب عليكم. كيف يتوب عليك؟ كيف الله يحب التوابين ويحب المتطهرين؟ إذن دائما وأبدا أيها الأحبة علينا أن لا نستسلم لخطايانا، لزللنا، لبعدنا، لقصورنا، لفتورنا، وأن نكون أوابين راجعين منيبين آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون. ولذلك سبحان الله، وأختم بهذا أيها الأحبة، كم من معصية ستدنيك من ربك إذا أوقعت في قلبك الوجل من الله.